شوفوا يا إخوان، الحسنات بابها أبواب لا تعد ولا تحصى، بينما المعاصي محدودة. فالحسنات مثلا الصلوات مكفرات لما بينها، الذكر مثلا، الذكر تقول سبحان الله وبحمده زينة عرشه، سبحان الله وبحمده رضا نفسه، سبحان الله وبحمده مداد كلماته، سبحان الله وبحمده زينة عرشه، يصب في ميزان أعمالك وزن عرش الرحمن تسبيح. كم وزن عرش الرحمن؟ وما أيسرها من كلمات. تتوضأ يفتح لك الله لك أبواب الجنان، تسلم تأخذ الحسنات، تبتسم في وجه أخيك تأخذ الحسنات، تميط الأذى حسنات، تكرم الضيف حسنات، تواسي اليتيم وتمسح على شعره، في كل شعرة لك حسنة. انظر كيف بحور من الحسنات. بل أنتم يا أهل الأسواق، هل تعلم أنك كلما دخلت السوق ثم قلت لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل بيده الخير وهو على كل شيء قدير، يكتب لك الله 1,000,000 حسنة، 1,000,000 حسنة بهذا الدعاء، ويمحو عنك 1,000,000 سيئة، ويرفعك 1000 درجة، يعني 1,000,000 درجة بهذا الدعاء. قل ما الذي يضرك؟ انظر كيف أن الحسنات محيطة حولنا، ولكن نسأل الله أن يحيي قلوبنا. الحسنات تزيدك قربا من الله، لأنك ما يزال عبدي يتقرب إلي حتى أحبه، فإذا أحببك الله أسألك بالله أي هم ستحمله من الدنيا. الحسنات تحميك بإذن الله عند الممات. يقول النبي صلى الله عليه وسلم، واسمع ما أجمل هذا الحديث: إذا أراد الله بعبد خيرا عسله. عسله، قالوا ما عسله يا رسول الله، ما معنى عسله؟ قال يهيئ له عملا صالحا قبل موته، يعني يميتك على حسن خاتمة. بفضل ماذا؟ بفضل حبه لك، وحبه لك لا يأتي إلا بالأعمال الصالحات. إذن المسألة مترابطة. ألا تتمنى أن تموت وأن تقرأ كتاب الله، أو أنت صائم، أو أنت بار بوالديك، أو إلى آخره؟ إذن عليك بالأعمال الصالحات. إذا أحسن الله خاتمتك ماذا لك؟ ينزل عليك ملائكته مباشرة. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. المؤمن يا إخوة إذا حمله الناس على أكتافهم يصيح بأعلى صوته: أسرعوا بها، أسرعوا بها، يعني بسرعة ادفنوني، أريد أن أخرج من دنياكم إلى ساعة الآخرة. بعكس الذي لا يعيش على الصالحات يقول: يا ويلها أين تذهبون بها. الله أكبر يا كرام. يا أيها الناس، إن الحسرة والله كل الحسرة أن نفرط بالطاعات وبالحسنات مع حب الله لها. يا أخي أن تحب الله وتعلم أن الله يحب الحسنات، لماذا تفرط بالحسنات؟ لماذا تكثر من السيئات؟ لماذا يومك كله غيبة، نميمة، كذب، دخان، ترك صلاة، بعد عن الطاعة وإلى آخره؟ وقف بس أمام المرآة وانظر إلى وجهك وثوبك ولسانك ومنطقك وجوالك، واسأل نفسك: هل هو على ما يحب الله؟ أن تريد كل شيء من الله، إذن كن لله كما يريد، ليكن لك الله كما تريد وكما تحب. إن الحسنات يا إخوة بعضنا للأسف يحبطها بنفسه. كيف؟ مثلا يتصدق فيحبطها بالمن والأذى، يصلي يعمل صالحات فيحبط عمله بالرياء، من يقاطع الأرحام فلا ترتفع أعماله ولا صلاته ولا حسناته. لماذا تظلم نفسك؟ لماذا تخطئ على نفسك؟ أيضا من ترك صلاة العصر حبط عمله كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. والترك هنا نوعان: إن تركها جحودا وكفرا فهذا كافر، كما قال عليه الصلاة والسلام: العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة فمن تركها فقد كفر. لكن إن تركها تساهلا، مثلا بعض الناس يشتغل ثم يؤخرها إلى بعد المغرب. ليش تؤخرها؟ يصليها لكن متى؟ في الليل ولا؟ يا أخي هذه الصلاة كتابا موقوتا، هي ليست لك تتصرف بها كيف تشاء، هذه لله يجب أن تؤديها في وقتها. فإذا فعلت ذلك حبط عمل كل ذلك اليوم. لا حول ولا قوة إلا بالله. انظر كيف يلعب عليك الشيطان ليحبط حسناتك وأعمالك. الصلاة، الطاعة، العبادة، الحسنات كلها سعة. واعلموا يا إخوة أن هذه الحسنات تنفعك حتى في قبرك. من هو الرجل الذي ينزل إليك في قبرك؟
ألست تؤمن بالحديث أن الإنسان إذا نزل في قبره ينزل إليه رجل؟ من هو؟ إن كان رجل عملك صالح سوف يأتيك من يؤنسك ويسعدك، أليس كذلك؟ إذن كثر العمل الصالح حتى إذا نزلت تحت الأرض تنام نوم العروس. عندك شك أنك ستموت؟ أبدا والله لا شك لدينا. اذهب إلى المقابر وانظر كم هم الذين رحلوا. فاسأل الله أن يحسن خاتمتنا. الحسنة عظيمة يوم القيامة. يوم القيامة ليس يوم أعمال وليس يوم شرف ولا يوم مباهاة ولا يوم مال، يوم حسنات. ولذلك يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. ليش تهرب من أبوك يوم القيامة؟ لأنك لا تريد أن تعطيه حسنة. أرأيت قيمة الحسنة؟ فعظمها في قلبك. الحسنات يوم القيامة ينصب سور عظيم اسمه الأعراف. هل سمعتم به؟ ما هو الأعراف؟ سور أو قيل تبة ضخمة يحبس عليها أقوام. لماذا يحبسون؟ يعني لا يروحون للجنة ولا يذهبون إلى النار، محبوسين. ينظرون فقط على اليمين وعلى الأعراف رجال تعرفهم بسيماهم، يعرفون كلا بسيماهم ونادوا أصحاب الجنة. الحين الأعراف ينادون أصحاب الجنة سلام عليكم، لم يدخلوها وهم يطمعون، يعني ودهم يدخلون لكن ما يقدرون يدخلون. وإذا صرفت أبصارهم إلى أصحاب النار تلقى أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين. شفت الحسرة؟ واقف في سور، لا هو ذهب إلى الجنة ولا نزل النار. لماذا؟ تساوت حسناتهم وسيئاتهم. يعني لو زاد حسنة واحدة راح الجنة، ولو نقص حسنة راح النار. فهل تريد هذا الموقف؟ إذن أكثر من حسناتك لعل الله تعالى أن يرحمنا برحمتك. الحسنة يا إخوة هي غاية ما يتمناه العبد يوم القيامة. الإنسان إذا جاء يوم القيامة ماذا يتمنى؟ رب ارجعوني. ليش؟ قال لعلي أعمل صالحا فيما تركت. يريد أن يرجع ليعمل الحسنات والصالحات. أنت حي الآن، فماذا تنتظر؟ أن يأتي يوم القيامة فتقول رب ارجعون؟ وإذا انتهى الحساب يوم القيامة وأقر كل واحد بعمله ينصب ميزان عظيم جدا توزن فيه حسناتنا وتوزن فيه سيئاتنا. فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون، ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون. أكثر من الحسنات. والله يا إخوة أمامنا عقبة كؤود، أمامنا يوم عظيم سنقف فيه نوزع حسناتنا على من اغتبناهم وعلى من اخطأنا في حقوقهم وعلى من قصرنا معهم. فلنكثر العمل.